الو الو الو، شلونك؟ يا اخي مدري مين كيف حالك؟ كيف الغربة عاملة معك؟ خلد. الو خلد، مين انت؟ خلد؟ مين عم يحكي؟ وليد. مين وليد يا عمي؟ مين بدك انت؟ لك انا بحكي مع صبي فتت انت على الخط، ما بعرف كيف صايرة. مين انت؟ مين انت؟ مين؟ خلد. انت خلد؟ ايه. ايه غلط يا عمي انت يا. لا لا انا عم بحكي مع صبي كنت مثل الصلاة على النبي، فتت انت على الخط، ما بعرف كيف فتت انت على الخط. انا رن التليفون عندي، فتحت التليفون.